السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك مرة أخرى. فوائد لغوية، وحنا في الجزء ديال استعمالات الأزمنة. الفيديو الثالث باستعمالات الأزمنة غادي نشوفوا إن شاء الله مع عطيتنا هذا التمرين هذا اللي كنا خليناه في الجزء الآخر اللي قبل من هذا، واللي كان عندنا فيه هذا التكست اللي كان خصنا نشوفوا كيفاش نعملوا لا كونجيغيزون ديال لي فيرب اللي عندنا تمك. مزيان، عندنا هنا كانت كون جو اتر بوتي، من هذه عندما كنت صغيرا، ومادام كنت صغيرا واحد المده طويله وانا صغير يعني ماشي شي مده قصيره، فضروري خصني يكون عندي في الماضي، ولكن الماضي اللي هو طويل واللي هو لامبارفيك. اذا كون جيتي، مزيان، كون جيتي بوتي جو بلور انا حين كنت صغير كنت كنبكي، ولكن كنت كنبكي دائما، ياك كنت كنبكي مادام كنت صغير، فانا مده طويله وانا كنبكي، اذا ضروري لو فيرب بلوغي غادي يكون هو في لامبارفي. إذا quand j'étais petit je pleurais beaucoup. Un jour notre grand-père nous وغادي نشوفوا فيزيتي في خصنا نعملوها. دابا كنفتشوا على شي حاجه كتهضرنا على الوقت، حاجه كتهضرنا على الوقت كنجبروا هنايا ان جور. مادام كنتكلم على واحد اليوم، اذا انا الماضي اخترت منه واحد اليوم، مادام اخترت منه واحد اليوم اذا الفيرب اللي غادي يجي غادي يكون الحدث اللي غادي يجي غادي يكون وقع لحظي في واحد اللحظه معينه. اذا لو فيرب فيزيتير يكون ضروري في باسي كومبوزي. Notre grand-père nous a visité. عادة يعني كيخطئوا الناس حين كيشوفوا هاد نو، كيتوقعوا بان هاد فيزيتي خصها تكون مكونجيغا في نو. لا، لان شكون اللي عمل الحدث ولا شكون اللي عمل لاكسيون ولا الفيرب هو نوتر غران-بير. نوتر غران-بير هو اللي زار، مادام هو اللي زار اذا غادي تكون il a visité، il nous a visité، وديك النو غتكون مفعول به. دابا هاد النو هادي مفعول به، زارنا، ياك جدنا زارنا ولا جدنا زارنا. Notre grand-père nous a visité et m'a raconté. شو هنايا il m'a raconté une histoire. أنا l'histoire أنا حكى لي القصة. مادام حكى لي القصة في ديك اليوم هذاك، إذا حتى هي c'est un verbe لاحظي، واحد الفيرب اللي هو ponctuel. إذا il m'a raconté حكى لي l'histoire d'un brave prince، القصة واحد براف هو واحد الإنسان شجاع. برانس هو امير، واحد الامير شجاع. اذا غادي نتكلموا على ليستواغ القصه كانت تري اميزونت، كانت ممتعه مشوقه الى اخره. فالفكره الاساسيه بان هاد اتر خصنا نصرفوها في الماضي لان هي كانت، ومادام ليستواغ كانت ممتعه راه كانت في واحد المده طويله، ياك يعني عجبتني بزاف، فهذيك القصه كانت ممتعه، ماشي كانت ممتعه وتوقفت، ياك فهي واحد المده طويله وهي ممتعه. مادام حكاها لي ومادام انا كنتفكرها فهي ممتعه، دائما كانت ممتعه، ما تحولتش الى قصه اخرى غير ممتعه، ياك. اذا ضروري خصها تكون في واحد الباسي اللي هو عنده مده طويله. ايتي، اذا ليستواغ ايتي تري اميزونت. دوبوي سو جور لا، منذ ذلك اليوم، ياك منذ ذلك اليوم سو جور لا je ne pleure pas، je ne pleure plus، لا أبكي، لم أعد أبكي، ياك بلو لم أعد أبكي. هنايا ne pleurer يعني منذ ذلك اليوم ما بقيتش كنبكي، يعني لحد الآن أنا ما بقيتش كنبكي، يعني شي حاجة اللي واحد العادة رجعت عندي، ياك قبل كانت عندي واحد العادة أنني كنبكي دائما، ولهذا وديك العادة توقفت. مادام توقفت إذا خصها لامبارفي، يعني واحد العادة مستمره اللي هي هاد بلوغي اللي كانت هنا في هاد البلاصه هادي، يعني حين كنت صغير كنت كنبكي، اذا هي عاده في الصغر ديالي، مادام هي عاده اذا خصها تكون في لامبارفي، تسال الوقت ديالها. هنا ظهرت عاده جديده، ها هي هاد العاده هادي، هي انني جو نو بلور بلو. هذا عاده رقم 2، ياك، وانني ما بقيتش كنبكي. مادام ما بقيتش كنبكي اذا حتى لحد الان انا ما بقيتش كنبكي، اذا هي عاده جديده، اذا خصها هي البريزون، العاده اللي حاليا كنعملها وكنت كنعملها كخصها البريزون. اذا جو نو بلور بلو. تري بيان، نقرا ما عطيتنا هاد النص ونفهموه. Quand j'étais petite je pleurais beaucoup. عفوا شي حاجه غلط الحناجر. Quand j'étais petit je pleurais beaucoup. Un jour notre grand-père nous a visités et m'a raconté l'histoire d'un brave prince. L'histoire était très amusante. Depuis ce jour-là je ne pleure plus. إذا quand j'étais petit عندما كنت صغيرا je
je pleurais beaucoup. كنت أبكي كثيرا. Un jour, واحد اليوم, notre grand-père, جدنا, nous a visité, زارنا. Il m'a raconté وحكى لي l'histoire, القصة d'un brave prince. واحد prince, واحد الأمير شجاع, brave. L'histoire, القصة, كانت très amusante. كانت amusante. كانت يعني ممتعة جدا. très جدا. Depuis منذ ذلك اليوم je ne pleure plus. لا أبكي. لم أعد أبكي. ممتاز. ندوزو النصف الثاني للنص. actuellement معنى ديالها حاليا. je finir mes études يعني أتممت دراساتي. les études هما الدراسات اللي قريت. مادام أتممت دراستي حاليا يعني بأن شي حاجة من الباسي كملت الدراسة ديالي. إذا j'ai fini mes études. et je travaille يعني je travaille حاليا أنا je travaille كنخدم dans une usine في واحد المعمل ياك. et je travaille dans une usine. très bien. j'ai plus de 30 ans. هنايا j'ai plus de 30 ans هذه كانت أصلا معدلة. et bien sûr je ne pleurais pas. bien sûr je ne pleurais pas. مادام كنتكلم على الآن لا أبكي إذا خصها présent ياك. et je ne pleure pas. quelles que soient les circonstances مهما كانت الظروف. les circonstances هي الظروف ياك أو الحيثيات مهما كانت الظروف. quelles que soient les circonstances. mais ولكن aujourd'hui اليوم يعني هذا النهار هذا بالذات يعني النهار اللي كتبت هذه القصة mon grand-père وهنايا لو فيرب موغيغ مات. حين كنقولوا شي واحد مات طبعا خصنا نتكلموا على الماضي صافي مات ماشي عيد كيموت. انا قلت بانه مات توفى فمادام مات اذا خصها باسي كومبوزي. لو فيرب موغيغ لي فيرب ديك 14 الافعال اللي كيمشيو مع لوكسيليير اتر. اذا خصها اي مور. غادي نشوفوا هاد الافعال كيتسموا لي فيرب دو لا ميزون ياك. لي فيرب دو لا ميزون. اذا بغيتي تفتش عليهم حنا اصلا غادي يكون عندنا واحد الفيديو خاص من هاد السلسله هذه معاهم. مون غران بير اي مور. إذا عندنا هنايا جي بلوري durant toute la nuit. إذا أنا بكيت طيلة الليل يعني الليلة اللي فاتت راني بكيت. مادام بكيت إذا غادي خصها باسي كومبوزي. جي بلوري durant toute la nuit. لاحظ بأن هنا durant يعني خلال كل الليل. خلال الليلة الماضية كاملة ياك. عادة من هنا ديك durant قدرت تفهم بأن مادام طول الليل إذا خصها لامبارفي. في الفرنسي لا كيستعملوا الليله اللي مضت اللي فاتت. اذا بغيتي تتكلم على شي حاجه وقعت ولا عملتيها الليله اللي فاتت فانت كتخليها في باسي كومبوزي. جي بلوري ما كتقولش بلوري في لامبارفي. تري بيان. اذا نخلي هذا الفيديو هذا قصير ياك ان شاء الله تتراجع هذا الشيء هذا. نصحك ان في حال هذا النص هذا انك ما نسخاش انك تقراه 10 المرات وتقراه كثير ياك. قطع 10 وربما عملها كبرنامج في هذا الاسبوع هذا بان 10 المرات يوميا تقراه. اذا عملتي يوميا غير قراه 10 المرات ما طلبتش منك انك تحفظه ياك. غير قراه يوميا 10 المرات لمده اسبوع. في الاخر الاسبوع غتجبر راسك حافظه كامل والاسلوب ديالو غتكتسبه. ولهذا حين غتبغي تتكلم غتجبر راسك كتكتسبه بلا ما تحس. وبالنسبه للفيديو القادم غادي نشوفوا ان شاء الله ما عطيتنا هذا النص هذا اش كيعني يعني كيفاش يمكننا نترجموه باللغه الفرنسيه وكيفاش يمكننا نترجموا نعملوا لا كونجيغيزون ديال لي فير اللي فيه. اذا نخليك ان شاء الله الرحمن الرحيم مع استعمالات الازمنه في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.